شاء الله غادي نوجدوا واحد لاصوص شوكولا باش نزينوا به لي كيك ديالنا. هاد لاصوص فعلا كيجي لذيذ بزاف واقتصادي، ونقدروا نستعملوه مع اي نوع ديال لي كيك. غنحتاجوا لهاد لاصوص، عندي هنا قياس كاس كبير ديال الحليب، تقريبا ما يعادل 250 مليلتر حليب. عندي هنا السكر على حسب الرغبه. عندي هنا 3 معالق كبار ديال الكاكاو، عندي هنا الكاكاو المر، عندي معلقه كبيره ديال المايزينا او النشا، وعندي ساشي فاني. اول حاجه نجيبو كاسرول نوضعوا فيها الحليب، السكر على حسب الذوق كل واحد. انا غنوضع 2 المعالق كبار ونص. الكاكاو عندي مر ما حلوش، غنضيف جميع المكونات مع بعضها. الاول الكاكاو، المايزينا، النشا، الفاني، سكر فاني، نخلط هاد المكونات. بهذا الشكل هذا. دابا غادي نوضعوه فوق النار ونبقاو نستمروا في التخلاط. ضروري ما نحبسوش التخلاط باش ما يلصقش لينا داك المايزينا والشكلاط كيلصق لينا في الكاسرونه من التحت. نبقاو نخلطوا حتى كيعقد لينا الخليط، ديك الساعه كيكون جاهز. هذا هو الشكل النهائي ديال لاصوص الشوكولا اللي وجدنا اليوم. كيف ما كتلاحظوا فالشكل ديالو كيجي جميل بزاف، كذلك المذاق كيجي لذيذ صراحه. بمقادير بسيطه، ما فيش شي حاجه كثيره، مقادير بسيطه قدرنا نحصلوا على صوص اللي لذيذ. القوام ديالو كذلك كيجي رائع، يصلح نزينوا باي نوع ديال الكيك عندنا وجدنا نزينوه به. لاحظوا معايا كيفاش كيجي الشكل ديالو، فعلا يستحق انكم تجربوه. الا عجبتكم الوصفه جربوها في البيوت ديالكم وبارطاجيوها مع الاصدقاء، وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو والاشتراك بالقناه باش توصلوا بالجديد بصحه وراحه.